السلام عليكم اخوان اخواتي. في هذا الفيديو الجديد ديال وليد الركراكي كيهضر على بدر بانون وعلى ديك اللحظات اللي كان كيبكي فيها بدر بانون. بغيتو تعرفوا اكثر بقاو معنا في الفيديو. بدر صراحة ديما كان عزيز عليا ملي كان في الرجاء، وقلتي والتصريح ديالي في ديك التوقيت هذا je l'ai assumé. بالحق فحال اللي كنقول moi les joueurs ما كنشوفش، نقدر ندابز مع واحد، نقدر نتقلق، بحال ملي كندير un choix ما كنديروش على شنو طرا ولا كيعجبني ولا ما كيعجبنيش. هذا الشيء ملي كتهضر على ديك les frères ماي ولا على رحيمي ولا على ايوب اللي عزيز عليا، mais à un moment donné انا ما كنديرش le social ولا ما كندخلش، كنشوف اللي يقدر يعاوني. وبانون كنت كنشوف هذا الولد مع كلشي اللي طرا، ما كانش عنده الزهر في 2018 تحيد من Coupe du Monde، le CHAN جات له ديك الكوفيد، في الاهلي في الاخر حيدو هيدا، وكان خصو شي واحد يعاونو. وديما كنقول واحد اللي مظلوم ولا تقدر تعاونو. وانا حسيت في هاد la Coupe du Monde درت un choix humain وتا كويري، parce que ملي دخل صراحة بدر بان ملي كان عنده بلاصتو مع ال groupe وما حيبنيش. هادشي اللي كنت فرحان parce que رد لي هاد الثقة وكان كيستاهل على la carrière اللي دار في البطولة ولا على برا يجي معنا ال Coupe du Monde ويعيش هاد. كانت هذه النهاية ديال الفيديو ديالنا. ما تنساوش تشاركوا معنا في الفيديو وال like وتبارطاجيو مع صحابكم باش يوصلكم كل جديد. كان هذه هي النهاية، تهلاو.